تفضلوا خيو. اهلين امي، الله يخلي لي اياكم، الله يوفقكم جميعا. ولي اهلين اهلين اهلين، الله يخلي لي اياكم. الله فرج وسع عليك، نحن جبنا لكم شوية حوايج. إيه الله يوفقكم. زمان كان نعرفكم قبل زي جينا لعندكم. والله كانوا هذول بيت اخوي وراحوا، احنا جينا بيت اخوك. اي والله. إيه. وراحوا قعدوا طلعوا لي بارك لهم بدال. نحن de ama bunlar diyor biz gittik diyor bu kardeşime. O çıktı, onun yerine O çıktı, böyle yaptı. bunlar, he, Sen görüntü alıyoruz yani. Evet. تفضلوا خيو. لا لا مو تفضل. تفضل الله عليكم. كيف durум، كيف باش ان شاء الله؟ والله على الله، والله والله بكل شيء عادي. تهرت. غسان. ايوه علوان، الله يوفقكم. يعني سوى حالتنا كثير. الله يوفقك. الله يعين عليكم. الله يوفقكم، الله يهن عليكم يا محمد. امين امين. ساعة بالخير ان شاء الله. الله يخليكم، الله لا يقطع اهل الخير يا محمد يا رب. Arızanın mesela yapılacak, yapılması lazım. 200 ورقة الدكان ايجار. 200. 200، ونحط مي وكهرباء جارين على 70، 200. والله مو انت الاولي كان كنت ان احد ما كان يعطيه 50 زديد. والله 200. 50 ما كان يعطيه. ومال 200 ما بات ما عندي من 100. ما عندي غير رحمة الله، عندي 200 هذول حق بعد شو اسمه وانا قاعد العب عيني. إيه، مي انقص مي. مي هون بلش اسمه هون. 200 200. 100 de yetmez. 100 de yetmez. Sor mesela kaç kişi kalıyorlar. Nasıl كم نفس geçiniyorlar? تناوني؟ سبعة. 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 انتوا كانوا مطفلات؟ عندي أربعة هيك، وبنتي أرملة جادين وقاعدين بحلب، جادين البيت مات جوزها وبنتها وطافشين عند العالم، مشان مطرحنا ضيق عند العالم نايمين والله. زيد يا طفلات، طفلات بنتك منين؟ اي والله، اي والله. 15 yaşında. Umutlar daha önce şey yardım ettin mi? Şey yardım ettim. انت اخذت من دردك هيك yardım اخذت من عندنا؟ قد مرة جاب لي هاي. مرة. He. Yok, bunlardan önce bu benim kardeşim buradaydı. Bunlar almamış. مثل هاي مرة واحدة. Evet. Bir defa getirdik herhalde, ondan önce başka bir Önce iki defa getirdim. سجلني يلا يا ابو. İki defa. Bir de acaba söyleyeyim. Biri üstlendi. Makineyi yapacak. Makineyi. هالماكينة شوي لها عرزة، واحد القراش تيجي هاك تسوي يعدل هاك العرزة. يا الله يوفقك. ثاني مو تشتغل، بعدها تشتغل مو تنشف. تسووها هكذا تسووها. الله. تمام؟ الله يوفقك. Sıra dua etsin. ادعي لنا. الله يحن عليكم، الله ييسركم، الله يوفقكم. Umutlardan لو يصيرنا هيك، ما هذول ما عندنا غير هالبضاعة هذه. Dernek Umut Derneği, dernek الخيرية. الله يوفقكم. الله يحن عليكم بجاه محمد، الله ييسر امركم وامرنا بجاه محمد يا رب، بجاه الحبيب محمد. واحنا اخوه بالايمان بالاسلام، احنا امه محمد ان شاء الله. أنت اسمك؟ اسمي محمد بركات. ما بيعرف، ما بيعرف. الله يعطيك العافية. الله يوفقك، الله ييسر امركم ويحن عليكم يا ربي يا محمد. ييسر امركم وامرنا يا رب. عن سلامة، الله يحفظكم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم. آمين يا رب، آمين. يعني مؤمن. الله يحن عليكم، شاكرين سلامة. الله يسلمني اياكم يا ربي.